السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك شباب، عاملين ايه؟ انا يوتيوبر جديد وده اول فيديو ليا، وياريت يعني لو اي غلطة في الفيديو ياريت تقولوها لي في التعليقات وتقولوا لي ايه حلها، او عارفين لو مش عارفين هحاول ادور على حلها. وبرضه لو لقيت الصوت قليل على المباراة انا قافل دلوقتي الصوت علشان صوتي يكون عالي في المقدمة، ومش هطول عليكم في المقدمة علشان بس انا عارف الناس بتزهق وكده. وهنبدأ فزي ما انا قلت لكم لو لقيتوا اي مشكلة في الصوت معلش، يعني انا مبتدئ، ولو لكم اي حلول في الصوت قولها لي وانا هحاول احلها. يلا بينا جيم ليفك يلا بينا. هو بيحمل دلوقتي واشتغل. استنى بقى اظبط الصوت ان شاء الله يكون حلو كده، ان شاء الله يعني يكون حلو كده. انا بعلي صوتي بس عشان تسمعوني. بصوا انا لو بلعب لوحدي بنزل المدينة، لكن لو بلعب مع صحابي واخواتي وكده بنزل يا اما هنا يا اما هنا يا اما هنا، ويستحسن يا اما هنا يا اما هنا. المدينة دي بتبقى لوت بس، طبعا احنا هننزل مدينة عشان الانسان الآلي بيبقى جميل. فلو عايزين كود ايه ده؟ طيب ايه ده مالك يا حبيبتي؟ مين ايه ده؟ فلو عايزين كود الحساسية هبقى اوريكم في الماتش في الجيم ده، هبقى اوريكم الحساسية وتقولوا انتوا عايزينها ولا لا. فدلوقتي يا ديني انزل هنا انزل هنا. ايه ده؟ استنى مش ناس دي البت اللي استنى يا جدعان، انا مش لاحق اتكلم اصلا. يا عم غير. دي البت اللي كانت على الطيارة من شوية. هديت هي المدينة، فكر بقى. فلو عايزين كود الحساسية انا معاكم يعني عادي اديهولكوا، هتبقوا تشوفوه في اللعبة يعني. فوق ده ولا ايه؟ مش كان محتاج هيل وتقريبا في واحد فوق. طيب انا نازل. بسم الله. اهو طالما سكوب 3 اهو. اعمل صح. يا نهار ابيض. ايه ده طب عشان نوريكم بس احنا بنقابل ايه. طيب
مين دول؟ طيب ايه الصوت ده؟ استنى معلش بقى، انا بقضيها كمبرة، معلش انا مش عارفه الصوت دي جاي منين. شفته يوم لما ايه. اخلع. استنوا يا ربي، ده يوناني. لا انا لو مت مش ده قانون عندي، لو مت مش بنزل البتاع ده تاني، انزل مادست. بسم الله. اهي الطيارة يا اللي فلسع بيها الواد. طيب انا صوت البنت اللي عمالة تكلمني عمال يسرسع فوق. ايه ده؟ عدي اطلع لها يا عم، اطلع. مش انا اللي بعرف احارب في البيت. ايه ده؟ الله يخرب بيتك، فزعة. انا افتكرت ورايا. اوف، بس جامد. حلو قوي فكرة ان انا اطلع بشوتجان، ده انقذتني. يخرب بيوتكو، ايه ده يا ابن هو قام ليه اصلا يا جدعان؟ والله دوست دوسة. مش عارف في مستوى بدأ يقع عليه. يا عم اشرب ميه. شوف اي حد نلعب معاه. ابوس ايديكوا العبوا. طب استنى اكلمهم. كلمتهم دلوقتي، بعتولي دعوة، لان انا في مستوى العرش وهو البلاتيني والتاني هو انس، اللي هو التاني ده اللي هو عامل صورة فيها 3 ده بيلعب كمبيوتر محاكي، فعشان هو اصلا الاتنين نفس الحساب، لكن التاني بيلعب اخوه اللي بيلعب، فهتلاقوهم منعوا شوية علشان التاني ده محترف، بس عشان لسه جديد يعني على الكمبيوتر وكده، لكن الاول ده نوب يعني. فكلهم بعتولي دعوة عشان بيقول لي الطبقة غير متوافقة. استنوا كده، او المشكلة ان صوت الفيديو مش بيشتغل وانا فاتح المايك، فاستنوا كده. طب انا ليفل قليل فمصدي، ليفل قليل فمصدي، ليفل قليل، انا في ليفل قليل فهو مش راضي. جرب انت كده.
استنى كده هعمل حاجة ثواني معلش. انا مش عارف انتوا سامعيني ولا لا، بس انا كنت بكلمهم وعمال اقول لهم يخشوا يا رب بس الصوت يكون باين يعني. فانا هوقف البتاع عشان ما يطولش و اهدى عشان اسمع. دلوقتي انا قلت هدخل مع صاحبي انس وهنلعب جيم مع بعض. انا مش عارفه افكره لايف، مش عارف ليه. ايه دي يا اسمك ايه؟ في سلاسل كتير محضرة يعني، في سلسلة جاية جديدة. صورت اول فيديو همنتجه بس بعد اسبوع كده ولا حاجة. انا اصلا مش هنزل الفيديو ده غير بعد اسبوع، اشوف كده. معلش بس لا وطي هو صاحبي بيدخل متأخر. قولولي يا جماعة، هو بسبب التليفون ولا بسبب النت؟ هو بيدخل متأخر بسبب ايه؟ ده صاحبي على فكرة شاحن السيزون، ودي لبسة السيزون، واللي هو سلاح البيسون او البايسون ولا اسمه ايه، هو ده بتاع السيزون مسك، واللبسة المسك. ايه ده مدخلش لغاية دلوقتي؟ معلش الكلاب بس بتهوى بره. المود عرفت طريقة اطلع بيها يا تين امي. ده مش هينفع كده. المشكلة انا ما دخلش. بص انا نزل على المدينة وصاحبي تقريبا هيموت من اول موتة، اللي هو مش متعود على المدينة. اوبا السلام. انا بقى اي سلاح. يلا خلع انزل. ايه ده؟ هو انتوا اتخلقتوا عشان تكمبروا؟ يا عم كمبرت ايه يا عم؟ اقعد بس. كمبرة ايه؟ انتوا شايفين بعينكم اهو لسه نازل. انا ما كمبرتش. لا خايف انزل. لا عايز اطلع تاني. حد عارف بطلع منين؟ ايه ده؟ ايه مش وقتك والله ما وقتك. مش وقت والله. مات اهو يا عم. لو تخلص بطلع من هنا بسرعة. يا عم سكوب 4 ايه بس؟ ايه ده؟ 2 عليا ما شاء الله. واللي قاعد فوق ده والله انا عايز اشتم بس مش قادر يعني، مش هينفع. القناة دي علشان بس ايه، الصغار هارين والله. حركة حلوة انه مكمل بيتفرج، عشان الصغار بقوا مالين اليوتيوب. فانا ايه مش هشتم كتير. هو المشكلة بس في الواد بنا ده عايز اقتله عشان هو اللي قتل انس. اوبا ايه ده؟ استنى عايز اموت التاني ده. استنى هو فين؟
ملوتين. بص بقى، خدت اللوت على الجهاز وملوتين المدينة كلها. شايف ملوت ايه؟ يخرب بيوتكم. نزلت خدت اللوت. انا مش عارف اصلا، هو انا مش سامع صاحبي بسبب البتاع ولا ايه؟ الفيديو طول على فكرة، شكلها قصص منه كتير. فانا ممكن افتح قناة على التيك توك، فعايز بس ااكد يعني. مش عارف. التاني ده عايز الوته. انا بقول برضو هنزل ليه؟ مشكلة صاحبي مش عارف احييه عشان نخلص البطاقة. هو مكمل صح؟ استنوا بس، انت المفروض يتحدف لك قنابل اصلا. عملت له دي عشان ما ايه ده اوف. تعرف انا فين؟ الواد حريف وعارف بيعمل ايه. طيب واحدة ببساية. نزل اهو. ده نزل تحت ولا ايه؟ مش عارف. مش كان انا مش من النوع اللي حافظ الخطوات. لا على فكرة هو شكله فوقي. علوبي قلبي. اصل الاي كي ام ده انا عندي فوبيا منه الصراحة. فظيع الاي كي ام ده. فين دول كام واحد؟ دول كتير قوي. اوف جروزة كمان. اوبا جبته حلو. هتغدى بيه قبل ما يتعشى بيا بقى. شفته بقى، عشان لما احب اعذب حد بموته كده. مش عايز اخد الجروزة الصراحة. استنى بس، عشان عايز ايه اظبط اللي انا خدته. مش بحب سكوب 6 والبتاع ده ايه هيتفعل. لو رميته هيتفعل. مش هتجيب حد صح؟ هو شكله خرج على فكرة. خلاص كده. استنى هنا كمان في حد بيتحرك على فكرة. انا سكوب 3 اكتر سكوب بحب. انا سامع صوت حد بيتحرك. طب بص عربيته اهي، انا مشوفتهاش ازاي؟ طيب حرفيا انا مشوفتهاش. الالي موجود.
بس يبقى كده انا هموت موتة مش لطيفة النهاردة. لغاية دلوقتي ما قتلتش اللي اسمه. استنى، هو ده بيضرب على مين؟ طب ما انا عارف اللي فيها. الله عليا على الكلات والكلام الحلو، هو ده الكلام. يديله ادي يا ام خالد. ارمي سكوب 4. اوب في حد. انا مش عارف انا ماشية البوتات ليه. مش وقته مش وقته يا لهوي، وحياة ابوك يلعن. لا ما تفتكروش ان ده الموبايل، اكيد يا عم شارمين الرمية دي، ده الازاز. غبي. لا وده ما سماش ديج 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 ديج. يعني انا قاتل كل دول واموت من بوت زي ده؟ بوت ها؟ انا مش عارفه اتكلم. لا والمشكله ان تليفوني كمان لما ايه بيعمل صوت لما ببقى مسجل بيعمل علامه خضراء، فما بعرفش ادوس جنب العلامه الخضراء، فعشان كده ما عرفتش ادوس على الاكس. يلا الصراحه لغايه دلوقتي مش لاقي نهايه حلوه يعني. راح فيديو كده طول قوي يعني وخلاص كده، ف توحشوني والله عقبال الفيديو اللي جاي، لان انا تقريبا ممكن اطول اسبوع مثلا. سرعة صوابع بس. استنى انت بس استنى. يا ابني ده انت شايفه ماشي وانت قاعد بترقص، يا لهوي عليك. ايه فبص، انا اول ما نزلتني السفينه لسه بدوس على الارض، بسم الله مش مقدره لقيت نفسي في الطياره. يا صاحبي اهو، لو انت سامعين ولا مش عارف تسمعين اسكت. زي ما انتم شايفين هو دي ردة فعل صاحبي على الموتة. فيلا اشوفكم في فيديو جديد مع ياسين جيمنج. بيقول لك 1 2 3 واشوفكم في فيديو جديد مع ياسين جيمنج. و توحشوني، احتمال اطول عن الفيديو التاني ولسه همنتج الفيديو ده. حبيت بس اقول حاجة في الفيديو، لو انت عندك اي لعبة تانية غير بابجي، انا مش بعمل محتوى بابجي بس، لو انت عندك اي لعبة تانية قولها لي، وبس ما تكونش كمبيوتر او بلاي ستيشن، موبايل بس، وخلينا نحط ايدينا في ايد بعض ونساعد بعض. زي مثلا روبلوكس، زي الالعاب دي مثلا حلوة كده بتسلي زيك كده يا جميل. وبس دي الحاجة اللي حبيت اقولها قبل ما انهي. يلا سلام. يلا سلام.